Coucou les filles, j'espère que tout se passe bien pour vous. Alors, اليوم جبت لكم واحد لا غوزيتا واحد الكاطو شحال بنين شحال بنين شحال بنين شحال بنين باللغة العربية الفصحى لذيذ جدا تري بون اي ساهل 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 بزاف كيما راكم تشوفوا المقادير ديالو بون راهم كاع كيف كيف يعني ما كاش تخلط لكم راهم كاع كيف كيف إيه ما يديش منكم في يا ربي 5 مينوت 5 مينوت ماكسيموم زعما ماكسيموم 10 مينوت ماكسيموم وبزاف بنين. بون فهمكم حاجه، هو في الشكل يشبه البنيون مي في الذوق لا علاقه بالبنيون، لا علاقه. ودوك نديرو تشوفوا بنيون في حلوى الترك البيمو هذا نو. الوغ هاد الكاطو هذا اسمه حلوة اللحظة. حلوة اللحظة، واللي ما يعرف شنو هو اللحظة سي الحليب المجفف. الوغ نبداو بالمقادير البنات، تشوفوا بليك شي حاجه زعما. الوغ عندنا هنا فرينه فرينه حمصناها، فوالا متقدروش ديروها نيه، لازم تحمصوها باسكو هدايا الكاطو هذا بلا طبخ، يعني بلا ما تدخلوه للفور ولا دونك فوالا. دونك سي بور سا الفرينه هنايا نحمصوها البنات ومن بعد نغربلوها باش ما يقعدوش هذوك الحبيبات. هذا سكر غلاس، هذا سكر غلاس كيف كيف ماشي نحمصوه نو مي نغربلوه فوالا باش ما يقعدوناش الحبيبات. هذه اللحظه، هذا هو السكري تاع الكاطو، هذا سي اللحظه الحليب المجفف بلا ما تغربلوه باسكو يجيب له حبيبات. هذه زبده ولا مارغرين ذوبناها، زبده ولا مارغرين ذوبناها. البنات كيما راكم تشوفوا كاع نفس الكيل، كاع نفس الكيل. وخيرت لكم اكسبري هاد لي فير هادو، هاد الكيسان هادو باسكو لا بلوبار عندنا دي فير هكا في الدار دونك فوالا. وهنايا شويه قهوه، اللي يحب يديرها، اللي ما يحبش يديرها يقدر يستغنى عليها، ماشي لازمه، رشه من الاخر برك. الوغ كيما قلنا البنات كاين مارغرين ولا زبده كيما حبيتو، عندكم اللحظه ولا الحليب المجفف، عندكم سكر غلاس، وعندكم الفرينه محمصه البنات، محمصه يعني ديروها فوق النار ونحمصوها. انا ما حبيتش نوريكم لي زيتاب باش ما نطولش عليكم، انا بالي بيك ما تحبوش لي فيديو طوال. دوك نشوفوا طريقه التحضير البنات. نقولوا بسم الله البنات، نبداو واش حبيتو نخلطوا ليسونسيال. اللحظه السائل نخلوه من الاخر، نبداو اللحظه ولا الحليب المجفف، سكر غلاس، قلنا مقادير متساويه، سكر غلاس فوالا، ونزيدو الفرينه. فرينه محمصه، ناكد عليها الفرينه محمصه البنات باسكو هذا الكاطو ما فيه ني طهي ني والو، ديريكت تاكلوه ما يروح الفريزير ما والو، ساهل ماهل كيما قلت لكم. بون حسب الذوق، اللي يحب يدير القهوه، اللي يحب ما يستغنى عنها، يعني كيما تحبوا. وما ديروش بزاف، يعني ما لازمتو ما ديروش بزاف. دوكا ننتقلوا لا مارغرين. بون انا درت مارغرين، نديرو بشويه البنات. بون نخلطوا المحتوى هذا. شحال بنين هذا الكاطو، شحال بنين شحال ساهل، سورتو للعيد. بالشكل تاعو بزاف بنين، بزاف شباب، بزاف بنين. الشكل تاعو بزاف بنين الشكل تاعو بزاف شباب. نبداو بسم الله. عادي ما فاتكمش، انا شايفه لي كابابل ما تكفينيش انا، هذه ما يكفاتش نزيدو ما كاينش مشكل. بصح هكا البنات هذه ماشي تعجنوها، تلموا برك كيما راني ندير، يعني ماشي باش ماشي كسره ولا. نزيدو نقعدو نزيدو لا مارغرين حتى تشد روحها بيان. نورمالمون ما نسحقوش كيما انا ما نسحقش نزيد نورمالمون.
ما مسح، نزيد هذا اللي تبقى مسح، يعني ما نزيدش فوق المقدار اللي حطيته من الاول. فوالا سا سوفي، يعني المقدار اللي درته لكم من الاول هذاك هو كما قلت لكم كلش نفس الكميه. الحليب المجفف، الفارينه المحمصه، وسكر غلاس والمارغرين، كاع نفس المقادير. هاي ديك البنات شوفوا كيفاش تحسب، لازم تكون هكا باش تفهموا. ها شفتوها؟ يعني كي باش نديروا الكريات هذوك تشد روحها. فوالا هاي ديك كما كنت تشوفوا فيها. فوالا شفتوا الوقت يستغرق لنا، ماشي حاجه زعما واو ولا. اش قلت لكم ماكسيموم بالتحماص تاع الفارينه، التحماص تاع الفارينه بالشوكولا اللي تذوبوها وكاع تستقام لكم. enfin يشد لكم يا ربي 10 مينوت او ماكس 10 مينوت. نبداو البنات نديرو كريات، نديرو كريات يا بنات. دوك نوريلكم كيفاش. الوغ ديرهم كبار صغار كيما تحبوا. هذيك شحال ما نحبش كي سقفيه. فوالا وتكوروها هكا. بون ما يهمش لا جات فيها اسمو. هاي ليك شوفوا البنات، خاطر حنا بون باش نفهمكم هي هكا. حنا حنديروها في شوكولا ومن بعد نرمدوها في الكوفريت ولا فوش حبيتو ليسونسيال. مي باش نقول لكم بليك ميم هكا الي تري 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 بون. دايوغ حنا في الدار ما خويا ولا اختي ما يحبوهاش بشوكولا والكوفريت، ديريكت تاكلوها هكا. قالوا لي خلي لنا حبيت بلا ما ديري الكوفريت وشوكولا. دونك نكملوا. هايليك ما نديروهم كبار بزاف، ما نديروهم صغار بزاف. دوك نزيد ندير لكم زوج حبات البنات برك باش تشوفوا كيفاش، باش ما نطولوش عليكم في الفيديو. نروحوا على هايليك نزيدو هادي. هاي ندير لكم 5 انتو. فوالا بزاف بنين هاد الكادو. سيو ورجعوا لي الخبر. بون البنات انا جديده في اليوتيوب، عندي يومين برك ملي درت القناه تاعي. دونك لا حبيتو تدعموني اشتراك ابونيفو. فوالا نزيد لكم هذه ونكمل لو ريست وحدي. من بعد نجي نوريكم كيفاش نرمدوه، كيفاش نديروه في الشوكولا ونرمدوه في الكوفريت. فوالا ليش اي فوالا ليجي انا ذوبنا شوكولا. بون انا درت شوكولا نوار، نتوما ديروا الشوكولا اللي حبيتو او جوا. هنا انا درت كوفريت، تقدروا ديروا الجوز، تقدروا ديروا اللوز، تقدروا ديروا الكاوكاو، وشوا كيف انا درتو بالكوفريت. دايوغ انا ما نحبوش اصلا، نحبو كيما راهو كيما كنتو تشوفوا فيه هكا نحب ناكلو. يعني جوست باش نوريكم مي التقديم دو بريفيرونس. اون بليس كاين بزاف اللي يحبوا البنه تاع شوكولا. دونك فوالا. الوغ كيفاش نديرو؟ يخرج لكم ابوبري 25 حبه البنات، يخرج لكم 25 حبه. هنا كاين هادوما بلوس كاين 6 حبات ليها ما كفانيش باش نديرهم هنايا. درت جوست باش نوريكم. الوغ هاي كيفاش نديرو، نرمدوها. فوالا نرمدوها في الشوكولا ونحطوها في الكوفريت. لا ميم شوز نعاودو نرمدوها في الشوكولا كوفريت. كوفريت جوز مع الجوز يجي بزاف بنين. جيماجين بزاف بنين هاد الكاطو البنات. سيواه او قريب يجي العيد سيواه ورجعوا لي بالخبر.
زيدو هاتي الحبه الاخرى. فوالا فوالا تقدروا ديروا هكا برك يترمد وحده. قلت لكم في العفام البنات هاو يشبه البنيوان، مي هو ما عندوش الجو تاع البنيوان. il est très très bon très très bon. d'ailleurs j'ai goûté ما نكذبش، شوف ما نقدرش نموت عليه الكاطو. اي فوالا ما كنخلص راح لي كاع الديكور كنسا. اي فوالا لو غاتو ديالنا البنات، ساهل كيما نقولوا ساهل ماهل. سيدوه على بالي بلي كاع اللي في الدار حيعجبهم، ما كاينش كيف ما يعجبهمش باسكو il est juste délicieux. un délice les filles, un délice. alors نعدو حبه. très très bon. très très bon. فوالا البنات جيسبر كو عجبتكم لا روسيت تاع اليوم. اي ما تنساوش برك ديروا لي ان لايك وتابونيو سورتو كو راني جديده. فوالا وان شاء الله نعاودو نتلاقاو فيديو واحده اخرى وصحه لكم على خير. بيزو.